السلام عليكم، وحشتوني احلى متابعين في الدنيا. النهارده فيديو جديد هنعمل فيه مع بعض الجبنه البيضاء بطريقه المحلات. لو عايزه تبداي مشروع، عايزه تعمليها لبيتك، النهارده هعملها بطريقه بسيطه جدا. ولو اول مره تعمليها هخليكي تبقي استاذه فيها وتنجح معاكي من اول مره، وبعد كده مش هنشتري جبنه من الشارع تاني ابدا. عايزه اقول لكم ان الجبنه دي والله طعمها احلى من اللي بنشتريها من المحلات. فاكرين جبنه زمان كنا بنجيبها في صفايح كده؟ كان طعمها حلو جدا. يلا نسمي الله ونشوف هنعمل ايه مع بعض. معايا هنا 3 كيلو من اللبن، لبن حليب كامل الدسم طازه مش مجمد خالص. جبته صفيته وحطيته في حله كده. طبعا تقدري تستخدمي الكميه اللي حباها، اقل كميه تقدري تستخدميها هي 3 كيلو. طبعا على البارد كده هبدا احط الملح بتاعي. على كل كيلو لبن بحط 3 معالق من الملح. معايا هنا 3 كيلو من اللبن، حطيت 9 معالق من الملح. ممكن تقللي الكميه تخليهم 6 معالق بس من الملح لو عايزاها عادبه خالص. طبعا بكميه الملح بتتحكمي فيها، لو عاوزاها ملح خفيف، عاوزاها براميلي، عاوزاها حادقه. اخدتها بقى ورفعتها على النار. انا عايزاها بس تدفى درجه حرارتها توصل 40، بحيث ان انا احط صباعي كده فيها، مش زي ما بنعمل الزبادي يا جماعه، لا، بتبقى اسخن شويه من بتاعه الزبادي. يعني مجرد ما احط صباعي فيها كده، عد 1 2 3 اتلسع، خلاص كده بقى اللبن جاهز معايا. ابدا اخده بقى. ودي منفعه. المنفعه بتتجاب من اي محل منتجات البان. لو عاوزين تعرفوا محلات في القاهره، في محل في القاهره ممكن اللي محتاجه يقول لي وانا اكتب له رقمه. المنفعه دي بجيبها بتكفيني السنه كلها في عمايل الجبنه. باخد منها على كل كيلو، طبعا على حسب البياع اللي مديها لك بتساليه كل كيلو بياخد كام معلقه. انا بالنسبه لي اللي انا شاريها كل كيلو بياخد معلقه واحده. انما بعد ما حطيت 3 معالق، زودت معلقتين من عندي ضمان برضو، لان معظم المنفعه ما بتبقاش مركزه قوي، او يعني ممكن تتغش بميه. بص بقى، غطيتها بفوطه كبيره كده ساعه واحده بس. بعد الساعه واحده بصوا، ما شاء الله اللهم بارك، الجبنه بصوا تحفه بعد ساعه واحده بس. المنفعه دي صحيه يا جماعه، والطريقه اللي احنا بنعمل بيها دي صحيه 100%. الطريقه الاصليه للجبنه. بعد الساعه ما عدت طبعا قطعتها مكعبات كبيره، وبعد كده مكعبات صغيره، واغطيها واحط عليها فوطه كمان حوالي ساعتين. بصوا بقى بعد الساعتين بدات بقى صفت كل الشرش اللي فيها، او المصي، او ايا كان بتقولوا عليه ايه. بص اللهم بارك، ال3 كيلو لبن عملوا له كميه حلوه جدا. طعمها دلوقتي حلو جدا جدا. هنبدا بقى نصفيها علشان نحصل في الاخر على القالب الجبنه اللي يقدر يعيش معاك السنه كلها. طبعا الملح اللي حطيناه ده يعتبر الماده الحافظه. بصوا بقى، جبت مصفى معايا وحطيت فيها شيش، اللي هو الشيش الابيض ده. مفيش شيش اللي هي الفانيلات اللي بتبقى لونها ابيض، القطن، هتنفع معاكي وتبقى حلوه جدا. ويفضل طبعا مصفى تكون مربعه او مستطيله عشان تديكي شكل مكعبات في النهايه. وبدات اخد كده من الجبنه واحط في الشاشه معايا، وابدا كده بكل النواحي بحيث تبقى اظبطها كده عشان تاخد الشكل الحلو ده معايا. بص اللهم بارك، دي جبنه والله غير بتاعه المحلات، احلى منها مليون مره. تخيلي لما تبقي عاملاها في البيت موفره وضامنه الحاجه اللي انت عاملاها وبتاكليها لاولادك. ما بقاش في حاجه بنشتريها بره البيت مضمونه نهائي. بحاول بقى بقدر الامكان كده ان انا اظبط الجبنه تبقى كلها في الشاشه دي، وتاخد الشكل المربع بتاع المصفى. بحاول اصفي بايدي كده كل الشرش اللي فيها. وديت خطوه مهمه قوي علشان اضمن ان ما يبقاش في شرش جوه الجبنه، بحيث انها تعيش معاه. طبعا ممكن تعملي الكميه اللي تعجبك. ممكن تعمليه كمشروع حلو جدا وموفر، وناس كتير عاملاه. الشرش طبعا اللي نزل من المصفى ده كله انا مش برميه، انا بجمعه في حله جنبي. اهي الحله بجمع فيها كل ما بينزل شرش من المصفى، بحطه في قلب الحله دي. كل الميه اللي نازله بحطها. دي بعد مرور حوالي ساعه، ما كنتش حاطه تقل عليها او اي حاجه فوق المصفى، انا سبتها بس ساعه كده. وبعد كده بمعلقه قلبتها، جبت اللي جوه بره، بحيث ان بيبقى فيه ميه كده في وسط الجبنه، تخليها ما تعيش معايا او تخليها من جوه مفرغه.
فدي انا مش حابه. انا بعد ساعه رحت ماسكاها مقلباها تقليبه كده، وبعد كده بقى ابدا احط عليها التقل معايا عشان تشكل معايا وما يكونش فيها اي فراغات، والقرص كمان اقدر اقطعه. هنا بقى الميه اللي نزلت من الجبنه كلها اخدتها على النار، اديت لها غلوه كده محترمه، ان الميه دي هي دي اللي هنحافظ فيها على الجبنه طول فتره يعني وجود الجبنه عندنا. ممكن تقعد عندك سنه كامله. بص غليت غلوه كده، وبعد كده طفيت عليها وخلاص سبتها تبرد. ده بقى انا طبعا ما سبتهاش ساعتين ولا 3، انا سبتها لتاني يوم. لتاني يوم الجبنه تتماسك اكتر. يعني عملتها بالليل وسبتها لتاني يوم الصبح حوالي 8 ساعات. بصوا بقى اللهم بارك، بصوا الحلاوه. كل كميه الجبنه دي من 3 كيلو لبن، اوفر واضمن، طعمها حلو جدا جدا، مظبوطه. تخيلي اما تبقي عامله حاجه صحيه 100% تاكليها انت واولادك. بجد اللي بيجرب الحاجه اللي في البيت يا جماعه مش بيشتري تاني من بره. جبت بقى اكياس بلاستيك، طبعا الاكياس دي بتتباع جاهزه كده في المحلات، او ممكن تجيبي اكياس تلاجة بتاعتنا عادي جدا وتقطعيها وتحطي كل قطعه في كيس. بنطلع قطعه قطعه على حسب الاستعمال. بصوا الجبنه تحفه، طعمها حلو، بتفكرنا بايام زمان. والله الجبنه اللي بناكلها دلوقتي من المحلات مش جبنه خالص يا جماعه، والله ما هي جبنه. بصوا الحلاوه، بصوا اللهم بارك على الكميه. طبعا حبيتها كلها بقى في العلبه كده. والشرش او المصي اللي انا لسه غالياه بعد ما برد حطيته عليها بقى كده، وقرنين فلفل، وحطيها في تلاجتك تقعد معاكي سنه كامله. ما اقولكوش على الحلاوه وعلى الجمال، جربوها، واللي جربها يقول لي في الكومنتات رايه فيها ايه. والى اللقاء في وصفات تانية كتير.